Salam alaikum Trari. Nous allons voir le cours de la probabilité. Premièrement, on va le chapitre introductif la probabilité, c'est-à-dire on va voir la probabilité ou on va l'analyse combinatoire. D'accord? Alors, maintenant, on va voir la probabilité. Donc, comme un chapitre introductif, on va voir l'analyse combinatoire. On va voir l'analyse combinatoire. D'accord? Alors, l'analyse combinatoire, je nous غادي نشوفوا عندنا واحد 4 ديال لي برينسيپ في l'analyse combinatoire. عندنا premier principe هو principe fondamental, c'est-à-dire le dénombrement. ثاني حاجة غنشوفوا la permutation, l'arrangement et la combinaison. Mais avant ما نشوفوا هادشي هذا, pour chaque probabilité, d'accord, خاص يتحققوا عندنا واحد 3 ديال الشروط. في شاك إينونسي غادي نقراه خاص يكونوا عندي واحد 3 ديال الشروط. داكوغ، شنو هما الشروط اللي خصني نشوفهم اولا نلاحظهم من لينونسي ديالي؟ اول حاجه خاص يكون عندي ليفيكتيف، c'est-à-dire quoi un effectif كيكون عندي n وكتكون عندي p. n c'est l'effectif total, l'effectif total, au p c'est le nombre des tirages, c'est le nombre des tirages. متفقين ياك؟ alors pour chaque énoncé في la probabilité مجرد غادي نقرا خصني نلاحظ بلي خاص يكون عندي n ويكون عندي p. متفقين؟ c'est-à-dire l'effectif. ثاني حاجه خاص تكون عندي ولا خصني نلاحظها في لينونسي ديالي اللي هي l'ordre. c'est-à-dire quoi l'ordre? c'est-à-dire واش ordonné ولا non ordonné, ordonné ou bien non ordonné. شنو كنعنيو بهذا الشيء؟ مثلا قلنا x y واش بحال غنقولوا y x؟ لا، مثلا عطينا دي شيفر باغ اكزومبل قلنا لكم 1 2 3 4. الا خديت مثلا 1 2 بحال الا خديت 2 1 لا، الا خديت 1 2 غتكون عندي مثلا هي 12، وإلا خديت 2 1 غتكون عندي هي 21. الوغ كيتخالفوا. اوني داكوغ؟ الوغ هادو مالهم اوردوني. متفقين؟ نون اوردوني c'est-à-dire شنو؟ x و y يكونوا كيساويو y x. متفقين ياك؟ ثالث حاجه خاصني نشوف لا غوميز. شوف لا غوميز يعني شنو؟ واش هذاك لينونسي اللي عندي واش افيك غوميز ولا سون غوميز، ولا سون غوميز. كيفاش افيك غوميز و بيان سون غوميز؟ c'est-à-dire واش كاينه واحد لا ريبيتيسيون، يعني واش كان داك لينونسي ماشي باغ اكزومبل قال لك اون لونس ان دي 3 فوا، الوغ هنا افيك غوميز. علاش؟ داك لينونسي او بيان داك لو دي غنبقى لونسي فيه 3 المرات، نلوحو المره الاولى وعاود يطيح، نشوف شحال جا عندي ونعاود نلوحو المره الثانيه والمره الثالثه، c'est-à-dire افيك غوميز. متفقين؟ الوغ دابا غادي ندوزو اول حاجه l'analyse combinatoire. نجيو نشوفو دابا l'analyse combinatoire. l'analyse combinatoire. فهاد l'analyse combinatoire اول حاجه غادي نشوفو غنشوفو le principe fondamental ou bien dénombrement ou bien وما يسمى كلشي كيقولها dénombrement.
هاد dénombrement fait واحد le principe. C'est le principe fondamental et celui en utilisant un diagramme arbre-observant. C'est-à-dire نستعملوا واحد le principe d'arbre possible, arbre de possible أو bien شجرة الاحتمالات. متفقين؟ Alors le principe اللي كنا كنستعملوه هنا شنو هو؟ arbre de possible. متفقين؟ Par exemple قال لي عندنا واحد لافي ناتالي قال لنا imaginons que Nathalie a le choix pour aller à une soirée entre 3 jupes et 2 chemises. عندنا واحد لافي ناتالي ياك بغات تمشي واحد لا سواغي. متفقين؟ عندها الاختيار ما بين شنو؟ قالنا 3 جوب ياك شنو قالنا عاوتاني 2 شوميز. عندنا لا جيب الاولى الثانيه الثالثه. متفقين؟ عندنا 2 شوميز chemise 1 chemise 2. مي افون ما نبداو هادشي شنو كنا خصنا نعرفو داك هو لي برينسيپ اللي قلنا قبيله. واش ليفيكتيف عندنا، واش لوغدر كاين، واش الغوميز كاين. داكوغ. الوغ اول حاجه قبل ما نكملو هادشي خصنا نشوفو ليفيكتيف. واش عندنا ليفيكتيف؟ وي كاين. عندنا 3 جوب وعندنا 2 شوميز، سيتادير ان ديالي شحال تتساوي 5. متفقين؟ خصني نعرف بي. شنو قلنا بي؟ سي لو نومبر دو تيراج. لو نومبر دو تيراج. هنا شحال غادي تكون عندي من تيراج ou bien شحال غتكون عندي من بوسيبيليتي. داكوغ. الوغ حنا غنشوفو شحال غتكون عندنا دابا من بوسيبيليتي. شحال عندنا 3 جوب وعندنا 2 شوميز. Avec l'arbre de possible, on a ces possibilités. C'est des possibilités, mais on va choisir une. On est d'accord. Alors la possibilité, شحال غادي تكون عندي هنايا P. شكون عندي P ديالي هي 2. علاش غادي نختار شوميز ونختار جوب P 2 حيت غادي نختار 2. متفقين؟ الوغ شنو خصني نشوف عاوتاني؟ خصني نشوف لوردر. واش اوردوني ولا نو اوردوني. متفقين؟ الوغ سيتادير كوا واش نختار الجوب الاولى مع الشوميز الاولى ولا الجوب الاولى مع الشوميز الثانيه واش لا ميم؟ لا. سيتادير هنا مالهم اوردوني. الوغ هنا مالهم اوردوني. متفقين؟ ثاني حاجه خصني نعرف عاوتاني خصني نعرف واش افيك غوميز ولا سون غوميز. بيان سور راه باين عندنا من لونسي سيتادير راه افيك غوميز. علاش؟ حيت الجوب الاولى نقدر نستعملها مع الشوميز الاولى ومع الشوميز الثانيه. متفقين؟ وكذلك الجوب الثاني نقدر نستعملها عاوتاني مع الشوميز الاولى ومع الشوميز الثانيه اكسيتيرا. سيتادير افيك غوميز. لا غوميز راه افيك غوميز. افيك غوميز. متفقين؟ رجعوا لي لونسي ديالنا. قلنا بلي عندنا واحد لافي كي سابيل ناتالي عندها 3 جوب، عندها 3 ديال لي جوب وعندها عاوتاني 2 ديال لي شوميز. بغاو يعرفوا كومبيان دو بوسيبيليتي، شحال من احتمال عندها باش تمشي لديك لا سواغي، شحال من لبسه تقدر دير ما بين 3 جوب و 2 شوميز. متفقين؟ حنا دابا ما كنحسبوش لا بروبابيليتي، كنشوفوا غير الاحتمالات اللي يقدروا يكونوا. داكوغ. في الاناليز كومبيناتوار كامله ما غنحسبوش لا بروبابيليتي، اون في با الكالكول دو بروبا، مي كنشوفوا غير العدد الاحتمالات الممكنه، شحال من احتمال يقدر يكون عندي. داكوغ. ما كنبريسيزيوش. الوغ هنا شنو قلنا؟ تكون عندنا الجيب الاولى، الجيب الثانيه، وعندنا لا جوب الثالثه. داكوغ. 1 2 3. لا جوب الاولى ناتالي تقدر تلبسها مع الشوميز الاولى ومع الشوميز الثانيه.
Alors, chemise 1, chemise 2. ولا جوب الثانية تقدروا نلبسوها عاوتاني ولا بليتو تلبسها ناتالي مع الشميز الأولى ومع لا شوميز الثانية. ولا جوب الثالثة تقدر تلبسها مع لا شوميز الأولى ومع لا شوميز الثانية. الوغ شحال من بوسيبيليتي عندي هنا؟ عندي سوا تقدر تكون جوب الأولى مع الشوميز الأولى بروميير بوسيبيليتي، سوا جوب الأولى مع الشوميز الثانية دوزيام بوسيبيليتي، سوا الجوب الثانية مع الشوميز الأولى تخوازيام بوسيبيليتي، الجوب الثانية مع الشوميز الثانية كاتخيام بوسيبيليتي، سانكيام بوسيبيليتي، سيزيام بوسيبيليتي. الوغ ناتالي يمكن ليها تمشي تخرج ياك، هي غادا تختار وحده من هاد 6 ديال لي بوسيبيليتي باش يمكن لها تخرج. داكوغ. الوغ لي بوسيبيليتي اللي عندنا 6. نتمنى تكون واضح. في l'analyse combinatoire premier principe c'est le deux nombrement. D'accord.